السلام عليكم. أهلا يا أصدقاء. ما سمعتيش؟ واحد الخطورة من هاد الفيديو هادي غتنطلق جوج الفيديوهات. الفيديو الأولي اللي هو الفتاة اللي خدات واحد الاشتناق ربما مبرمج من خلاله الأحاسيس ومن غير الأحاسيس، والفيديو الثاني هادي بعيد على هاد السيدة ولكن كتوضح على قساوة دوك الأشخاص. ما سمعتيش انت الغوات ماذا في الدار؟ هلا يا هلا بأهل الظلمات، بأهل الجاهلية وبأهل التخلف والعدم الازدواج. هلا يا هلا تهلا البلاني غادي نقول يا راس الطرومبي، يا راس الكريمينال، راس الفو جيز. ما فهمتش انا يا راس الطرونقيك، بغيت نفهم انت كشخص، واش انت انسان ولا حيوان بلسان ولا ناقصك الميزان؟ اش هاد القساوة؟ السيدة تخرج عليا الجنس، واش واعي بالمسرحية ولا واعي الطرومبيات؟ ما فهمتش انا. انت جاي كتلوح السائل ديالك على السيدة ما درت لك حتى شي حاجة، بصح تبرعتي جنسيا، تبرعتي، عطاتك ثقت فيك، عطاتك الجسد، عطاتك ديك الاحساس. ربما بغيت نوضح واحد الامر اللي اكثر كيقول المغربيات عاهرات للمغربيات. هذه رساله من اي واحد. نتوما كدعوا ان ديك السيدات جسد، هذوك اشرف من الاشرف من الشرف في حد ذاته. والمجتمع المغربي عندنا الراجل هو المراه، هي اللي كتخدم على الاولاد ديالها، هي اللي كتخدم على الناس ديالها. سولوهم السبب علاش كيمشيو يبيعوا اللحم، علاش كيمشيو يتعاملوا مع ناس كيشريو بالفلوس وكيلوح عليهم داك الفلوس. تي السعودي غنشري اختك وغنشري امك وغنشري طريقتك كامله، راس الطرومبيه. ما فهمتش انا هاد البلان هذا يلوحوا الماني بحال هكا. وعادي من الامر ان داك السيده ماشي كتخلي فلوس الراس، كتمشي تصرف على عائلتها، كتمشي تصرف على الناس اللي قدامها، على خوها، على الظروف اللي فيها. انت الا كان باك يخلص عليك فلوس كتلقى قدامك ديك السيده راجل عليك، انت مقعد ناموسيه لقيتي كلشي واجد. كاين اللي ما عندوش بحال هاد الظروف هادي، وماشي كامل بلاص ما يشكرها حيت وصل للمتعه ديالو الاساسيه. والشكر الاساسي هو لوح عليها كانها كانت اقصى. سري هاد الراس اللي عنده واحد الطاقية، راس طوينيقة. بغيت نفهم انت يكون لك روز بين انك انت من جنس اللطيف المتلاطف في تلاطفه، هذه الصراحة متصرحة في تصرحها، انك انت مجرد بوكيمون تخبشيشو تخشيشو. هذه الصراحة راه شوية مطرومبي انت، شوية في راسك انت، شوية ضرب الطريمبيو ولا شي حاجة ماشي هذيك. انا بنتي ليا انت ماشي هو هذاك باش تجيو دير العملية ديالك عطا لا طواليت. واش ما عندكمش طواليت؟ البنت واقيلا اللي جات كطوش، خصك كطوش. هذيك ما بقاش قضيه ولات عاديه، خصهم يقطعوا لك الحنكريش مره ويجيو اكثريه ويعايروها. انت الفاعله، انت التاركه. واش عارف الظروف ديالو ولا غا كدوي؟ الحاجه الوحيده اللي تقدر ديك السيده هي انها تبيع. علاش ما لقاتكش راجل انت المغربي، ما لقاتكش توشيها، سمحتي فيها كتلعب لها بالاحاسيس بالقلب، وديك الاحاسيس كيرجعوا ليها بالضغوطات تاقت فيك. والثانيه كنبغي نشكر هاد السيده على الجرأه ديالها. لا سمع واش غادي تقول. غادي نتعذب وغادي نتضرب وغادي نتحط في الحبس الانفرادي. غادا تضرب، غادا تقمع، غادا تهرس. علاش؟ حيت بغات تعبر. يا سلام. غادي نتعذب وغادي نتضرب. الانسان كيتهرس، كيتهان في كرامته، كياخد ضغوطات في الحياه ومع ذلك ما تدويش. حتى غنكون في بحث سر من اسرار الدوله. اسكت، ما دير حتى شي حاجه، كنت بحال تصاور. وحنا مغربيه من 100 حاله مغربيه كاينه هنايا، حانه وقصه تصور مني وما تصاور فقط. لا مال لا بانون لا بالون سالينا. ما كاينش اللي غيصرف ليا على بنتي، وما كاينش اللي غيهز ليا بنتي، وما كاينش اللي غيعقل علينا الظرف ديال الخبز. ما عنديش حتى بالراكه اللي تستردي انا وياها. ما كاينش اللي غيصرف على دوك الفتيات. الدريه راه ماشي جسد، الدريه راه افكار، راه ثقافه. ما خليتش الباب اللي دقيت فيه، ما خليتش البلاصه اللي مشيت ليها حتى الصفه ديالي تجي
القنصلية المغربية لجدة هنايا باحث السعودي. محتاجه لواحد الدفاع، واحد الحمايه، حيت كلشي كيتلوط، كلشي باغي دريه، كلشي الهدف الوحيد اللي عندنا هنايا وخصنا ضروري كل واحد يكون عنده دريه، ماشي هدف اخر. ناس كيفكروا في العلم، ناس كيفكروا في النازا. انت حنايا العرب ماشي كلشي، ما كنعممش، الاكثريه كيفكروا دريه باش في الاخر يضحكوا عليها. المهم نكملوا. نقدر نقريها، نقدر نلبسها، نقدر نوكلها. ما عندها حتى فين تقري بنتها. وشنو هو الهدف؟ الشعب واعي، واخا ما يكونش عنده كيجبد باش يقري ولادو، وانتم كتضحكوا علينا في التعليم بغريره وصنداله وميكا. انا ما فهمتش. وهددني باش نتزوج فيه، قال لي الا ما تزوجتيش بيه غتنسي شي حاجه سميتها المغرب، غتنسي شي حاجه سميتها والديك، سميتها بنتك. اضطريت انني نوافق، قبلت تزوجت بهذا السيد. شويه السيد ولا كيعيط لصحابو باغي يجيبهم عندي للدار. يا اهل السعود، هم ليش هذا الجهل والظلمات؟ انتم عايشين في اقصى الظلمات وفي اقصى العمق المتعمق. من رفدت وليت كندابز معاه ولا كيهددني، كيدير لي بلاغ، كيدير لي خروج نهائي، كيقول لي انا ديكلاريت بك في اي وقت يجيو يدوك البوليس. تعذبت معاه، دبست معاه، ولا شويه باغي يجيب لي العيالات للدار. انتم مغلفون فقط بجدار، لا تفكرون بعقولكم ولكن باقصى عقول. ليس الجميع ولكن اتحدث الى الفئة التي تستغل. رجعوا لي للطايف، خدموني في الدار عند واحد الناس سعوديين. قلت الحمد لله انني تفكيت منهم، الحمد لله انني تفكيت من هاد العصابه البشريه اللي انا طحت فيهم، اللي ما كيخافوش الله. وهاد النقطة بغيت نهضر عليها على ود الدريات. دابا شناهو السعودي ما كيتزوجش على باش بيك انتي، ولا كيتزوج بالسيدة كما سمعتو، راه كيتزوج باش يجيب صحابو، باش يولي انتي تولي سلعة. ما عنده ما يدير بك انتي، فقط ولي الاموال، اموال كائلة وليس الاشخاص. الانسان اصبح آلة الاموال تفرغ في كل طاقته. وحنايا في رمضان، وحنايا صايمين، ما يخافوا الله، ما كيتقوا الله، ما حتى شي حاجه. كيفصلوا ليا، تداو عليا، ما خلاو بنام فيا. رمضان كدعوا بالدين، عندكم لا اله الا الله. الدين شنو هو دينكم؟ هو السلم والسلام. اين هو السلام؟ هل هو استغلال المرأة؟ هل انت حيوان منويش؟ تبرك على القرعة يا ايها الببغاء المتبغغ في تبغغي سعودي. الوليد مضروبين مهانين، غير مرضنا كنبغيو يستغلوها ابشع الطرق. شكون اللي غيدافع عليها؟ ومن تجي بلادها يزيدوا يعطيوها، ومن تمشي ليه يزيدوا يعطيوها. واكثرياتهم من النجوم كيوصلوا دريات، كاين المعيور، كاين شي واحد اللي كيطلع والو. هذا نحن نتحد، هذا نحن الشعب، هذا هو الاسلام. في السبيطار ما كاينش اللي يدينا. مني اصريت انني نزول القضيه ديالتي وما نتنازلش على الحق ديالي. تحولت للمستشفى ديال الامراض العقليه على اساس انني مريضه عقليا، على اساس انني مسطيه، او باي طريقه يطلعوني انني مختله عقليا. مشيت جلسوني مع الحمى 15 يوم، لو كيصفوا لي الدواء ديال النفسيه باش نبقى نشرب ونعس ما نهضرش. رسالتي في هذا الفيديو هادي، نقولكش تخيل اختك ولا تخيل الام ديالك ولا تخيل كيما الاكثر كيقولوا. نقولك فقط واحد القضيه، انت انسان. تخيل مع راسك كون كنتي انت مرأة، كنت زاديتي بالفساتين ربما شي حاجه اللي غترغي، وتخيل معايا الناس عندك مجموعه وكلشي غادي يمشي. نتوما ما كتعاونوش داك السيد. اول حاجه ما عارفيناش شنو المعاناه ديالي اليوميه في الدار. الحاجه الوحيده اللي تقدو تمشيو هي تمشيو غتقلب عافاك اختي نمره، عافاك باغي نطلعو، عافاك اجي نخرجو نجلسو في قهوه، والسيده كتثيق فيك. بقى نمشيو نشربو قهوه، يلا دايره فيك الثقه الكامله، تحب راسك راجل. انا علاش كاين المرأة والرجل ما يتسحابش غتمشي مع مرأة، مي غتمشي معها غتهلا فيها، غتحسك خوها ولا غتحسك عمها ولا غتحسك با، بحال الاب. الاب غائب، انت غتكون داك الاب. علاش؟ عايشين اون كوميونيتي، عايشين مع الجماعه. غتكرفس على داك السيده. شنو خليتي الناس الاخرين؟ غتعاير بجميع الاسماء اللي ما عمرها تسمعت. تعاني وتا واحد ما غيعقل على داك السيد. فوقاش غنفيقوا له شويه؟ انتم ضد انفسكم، انتم لستوا ضد الدول المتقدمه. واش بنادم صافا ولا صافا با؟ بغيت نفهم.
واش كاين شي حاجه ولا ما كاينش. الهدف ديالنا هو الجسد، الهدف ديالنا هو الجنس، الهدف ديالنا هو ناكلو ديال الناس، ولا الهدف ديالنا نسققو ونلهفو وصافي. هذا هو الهدف الاساسي، ماشي زعما نتعاونوا كاملين كمجتمع ونتعاونوا كاتحاد. هادشي ما كيفرحنيش انا بتاتا. انا الفكره غتبقى فكره ديالي، وكل واحد عنده اراء، انت كتفرج فيا ماشي انا كنتفرج فيك. تقد ترفض الا كنتي مثلا كاع نقول انك انت باغي تنتقدني، انت قد قلت الراي ديالك وعلل، ماشي غتعايرني في الاخر ما كاين لا تعليل لا والو. حاول تكون ونتفق معاك، مرحبا. الا بغيتي تعايرني خذ راحتك.